اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير. ولسه مكملين مع بعض وصفات السحور. ما يحلاش سحور رمضان غير بطبق الفول. هنعمل مع بعض النهاردة الفول المدمس بطريقة سهلة جدا، وزي ما انتوا شايفين كده هيطلع معاكم زي الزبدة، وشوية فول كهرمان بجد. لونه حلو جدا، عمره ما هيسود منك، وكمان المية بتاعته تقيلة من غير ما نضيف لها دقيق ولا اي حاجة، وهتطلع معاكي بالجمال ده. وكمان لما يبرد معاكي المية هتلاقيها تقلت عن كده كمان. هتجيبيه وتعمليه احلى ما بتشتريه من بره. من النهاردة مش هتشتري الفول من بره تاني، هتعمليه في البيت على طول. هيرمي معاكي كتير واوفر كمان، وكمان انضف. احلى طبق فول هتعمليه لسحور رمضان بايديك الحلوة. ونخلص الفول انا مش مسؤول. تعالوا بينا ندخل على الوصفة بتاعتنا ونشوف الجمال ده هنعمله مع بعض ازاي. معايا نص كيلو من الفول البلدي. الفول البلدي، الفولة البيضة دي بتبقى حلوة جدا في التدميس. ما تجيبيش الفولة اللي بتبقى غامقة واللي تبقى صغيرة، دي بتخلي الفولة برضو بتسود معاكي مع التسوية. انما الفولة البلدي دي مفيش احلى منها. نقيتها طبعا كويس جدا. اهم حاجة تنقيها علشان لو فيها اي حاجة مش نضيفة تشيليها. بعد كده احط عليها مية وهسيبه منقوع فيها من بالليل لتاني يوم. كل ما تنقع الفول زيادة مش هياخد معاكي وقت في التسوية، هيستوي معاكي على طول. لو انت مستعجلة حط عليه مية سخنة وسيبيه منقوع ساعتين، وبعد كده اشتغلي فيه زي ما احنا هنشتغل عادي خالص. فانا مش مستعجلة عليه، فنقعته كده من بالليل لتاني يوم. وما تيجي تنقعيه ما تغطيهوش. البقوليات لما تيجي تنقعيها ما تغطيهاش، تمام، علشان الغازات اللي بتبقى فيها. بعد كده ده تاني يوم، شايفين كده ما شاء الله شكله اتغير خالص والحباية كبرت وبقى زي الفل. خدته كده غسلته كذا مرة لحد ما المية بتاعته ما نطفت خالص. حطيته كده في حلة، لو عندك دماسة تقدري اللي انت تحطي فيها، انا بعمله في الحلة بصراحة على طول. حطيت عليه جزراية متقطعة صغير، وطماطمايه مقطعاها على 4، ونص ليمونة. ومعايا نص كوباية من العدس مغسول ومتصفي. ومعايا كمان نص كوباية من الفول المدشوش مغسول ومتصفي. لو عايزة تحطي كله عدس تمام، عايزة تحطي كله فول مدشوش تمام، عايزة تعملي ميكس بين الاتنين زي ما انا ما عاملة تمام برضو، فالمتوفر عندك واللي انتي حباه تمام. بعد كده احط عليه مية سخنة، ممكن تحطي مية باردة عادي جدا، لان احنا لسه ما دخلناش في التسوية ولا حطيناه على النار. بس انا حطيت مية سخنة علشان يساعد معايا ان هو يغلي معايا بسرعة. بعد كده هديله تقليبة، وبعدين هرفعه على النار وهسيبه لحد ما يغلي معايا بالشكل ده. بعد ما غلي كده هديله تقليبة واغطيه، وهبدأ اللي انا هدي عليه النار تبقى شمعة علشان يستوي معاك ويبقى زي الزبدة زي ما احنا ما شفناه في الاول كده. هتسيبيه متوطي عليه كده ومع نفسه، يعني تنيه مقمور بمعنى اصح. بعد ما يعدي عليه ساعتين اكشفي عليه وشوفيه، لو المية نقصت منه ومحتاج مية زوديه مية، بس المية اللي هتزوديه عليه تبقى مية بتغلي. لازم تكون مية سخنة، ما ينفعش تحطي مية باردة وهو شغال عليه، هيبوظلك الفول وهيقلل في التسوية كمان لو هو لسه ما استويش. هو ساعتين 3 ساعات بالكتير هيكون استوى. انا عشان مكنتش فاضية ومشغولة فسبته 3 ساعات، يعني هو دلوقتي بقاله 3 ساعات. اول مرة اكشف عليه قدامكم بالشكل ده تمام. بسم الله ما شاء الله، فتحت عليه لقيته زي الزبدة، ومش ناقص مية ولا حاجة لان انا كنت مزودة المية من البداية. فانت زي ما قلنا لو لقيتيه محتاج مية زودي له مية، بس اهم حاجة تكون مية سخنة، وسيبيه يكمل تسويته. يعني هو هياخد معاكي تسوية من ساعتين ل3. يعني لو كنت فتحت عليه قبل ال3 ساعات كنت هلاقيه استوى برضه، لان فعلا اللي لقيته دايب دوب بالشكل ده. تعالوا بقى نقدمه. ما شاء الله احلى فول هتعمليه في البيت لسحور رمضان باسهل طريقة، وهيطلع معاكي لونه ابيض وفاتح كده، مش سود خالص، عمره ما هيسود منك ولا هيغير لونه. وكمان المية تقيلة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله بجد، ومن غير بقى دقيق ولا الكلام ده كله، ما ضفناش الحاجات دي خالص. هو المكونات اللي حطيناها قدامكم. وعلى كمان لما يبرد المية هتلاقيها تقلت كمان عن كده. فاما يبرد بقى تقدري اللي انتي تعبيه في اكياس وتعينيه في الفريزر، وتطلعي الكيس على حسب ما انتي عايزة. وتقدري تعملي الفول ده بأي طريقة انتي بتحبيها.
عايزة بقى تعملي بزيت وليمون، فول بالبيض، يعني فول بالطماطم، اي حاجة انت حباها تعملي الفول بتاعك ده. تعمليه بحبة او تفرميه في الخلاط، لو حابة اللي انت تفرميه في الخلاط وتعينيه على طول مفيش مشكلة، تعنيه في اكياس كده زي ما انا عاينة، وما تطلعيه تبقي توضبيه، ده بيرجع ليكي. جربوا الفول بالطريقة دي هيعجبكم جدا جدا.